وانت الفقير، هاك تشوف الاغنياء يتمتعون بالمال. لا تقلق، بالعقل، منعك ليعطيك شيئا افضل من المال. خمم شويه. هذاك اللي عنده المال يرقد بالدواء وينوض بالدواء، وكل اسبوعين يروح لسويسرا يداوي ويجي، وانت تنام بغير دواء وتستيقظ بغير دواء. كن عاقل، طول بالك، وهو يعلم وانت لا تعلم. قال لك هذا الامام الكركدن هذا ترمتو قد وهرن، قال لك باللي خمم ايها الفقير، خمم مليح يا الفقير البغل الداب الجايح يا الزازايري الحمار حاشا الاحرار. هذا الامام واش قال لك؟ قال لك خمم مليح، قال لك انت يا فقير وبصحة جيدة حبيت تولي كي الأغنياء، حاب تولي كي الأغنياء ينامون بالدواء وكل أسبوعين يذهبون إلى سويسرا للعلاج. وش بيك أنت مريض أيها الفقير؟ أنت مريض، حاب تروح la Suisse، حاب تشرب الدواء، ها؟ عيش فقير، عيش عطاي، عيش نقش، عيش كرفة، عيش قعرة، مش المهم ما تشربش الدواء، المهم ما تروحش la Suisse، المهم تبقى ينيكو فيك الجنرالات في الجزائر، المهم يبقى يتمنيك بيك امام ترمتو قد عنابه، المهم يبقى يتمنيك بيك ولد قحبه امام كيما هذا يقول لك باللي المهم ما تشربش دواء. انا نقول لك يا امام يا نقش يا وليد القحبه، انا حاب نشرب الدواء تسال زبيا، حاب نشرب الدواء ونروح نداوي في la Suisse، حاب نشرب الدواء. تحياتي يا العزيز، حاب نشرب الدواء، ما عنده ما قودك ينيكي الراسه تاع باباك الحلوف. اعطيني حقي تاع البترول والغاز ونعيش بكرامه ونروح نداوي في رب سويسرا ينعد دين باباك الحلوف في هذا الليله من ليالي رمضان.